كانت الانتفاضة الأولى مثالا رائعا للمقاومة الشعبية ضد الاضطهاد، ويمكن اعتبارها أول نصر صريح للفلسطينيين في حرب الاستعمار الطويلة. ملخص كتاب حرب 100 عام على فلسطين، قصة الاستعمار الاستيطاني والمقاومة ما بين عام 1917 و2017. تأليف رشيد الخالدي، بصوت أحمد خيري. سعت الحركة الصهيونية منذ تأسيسها في القرن التاسع عشر بقيادة ثيودور هيرتزل إلى تأسيس وطن قومي لليهود على أرض فلسطين، وبالفعل عرضت الحركة ذلك المشروع على الدولة العثمانية في عهد السلطان عبد الحميد الثاني، الذي رفض الفكرة بشدة. ولكن بريطانيا العظمى تبنت المشروع الصهيوني وعملت على تنفيذه فور انتهاء الحرب العالمية الأولى، حيث تمكنت من السيطرة على فلسطين وفرضت الانتداب عليها. ومن هنا بدأت حرب 100 عام على فلسطين. ولا مجال للشك بأن الحركة الصهيونية الوليدة في فلسطين اكتسبت هذا الزخم وتلك القوة من التصاقها بالإمبراطورية البريطانية وجهود المستعمر البريطاني في تثبيت أقدام الصهيونية على أرض فلسطين، وهم وحدهم من امتلكوا الأدوات التي قمعت المقاومة الفلسطينية ضد مشروع الاستيلاء على أرضهم. فهو صراع نشأ على أرض غير أوروبية، ولكنه بدأ وامتد بأيد أوروبية استعمارية وكيان صهيوني دخيل استفاد من هذا الدعم طوال 100 عام تلت وعد بلفور عام 1917. الفصل الأول. عملت بريطانيا على تثبيت الحركة الصهيونية داخل فلسطين في النصف الأول من القرن العشرين. على مدى 4 قرون طويلة كانت فلسطين تابعة للدولة العثمانية، وقد أثرت سياسات الدولة العثمانية على فلسطين بشكل مباشر، إذ تم تجنيد مواطنيها في صفوف الجيش العثماني أثناء الحرب العالمية الأولى، والتي طالت اضطراباتها والمجاعة الناتجة عنها كل الأسر الفلسطينية وحتى الغنية منها. فقدر المؤرخ وعالم السكان الأمريكي جاستن ماكارثي انخفاضا في عدد سكان فلسطين أثناء الحرب وصلت نسبته إلى 6% من مجمل السكان. أيضا كانت أرض فلسطين مسرحا للمعارك الطاحنة بين الجيش العثماني والقوات البريطانية التي سيطرت على القدس في وسط فلسطين عام 1917. وكان أول ما عرفه الفلسطينيون عن سياسة بريطانيا نحوهم وعد وزير الخارجية البريطاني آرثر جيمس بلفور في 2 نوفمبر عام 1917 بتأسيس وطن قومي لليهود في فلسطين. بعد ذلك فرضت بريطانيا الانتداب على فلسطين ومنعت إقامة حكومة تمثل طوائف الشعب الفلسطيني بهدف تمكين الصهاينة من إدارة البلاد. ثم سمحت لعشرات الآلاف من اليهود حول العالم بالهجرة إلى فلسطين، متجاهلة مطالب الشعب الفلسطيني بالاستقلال وإيقاف حركة الهجرة. ونتيجة لتلك الإجراءات أصبح اليهود يشكلون نسبة 30% من سكان فلسطين عام 1939، بعد أن كانوا لا يشكلون أكثر من 6% فقط مع نهاية الحرب العالمية الأولى. وعندما انتفض الشعب الفلسطيني عام 1936 اعتراضا على تلك السياسات، قمعت بريطانيا الانتفاضة بمنتهى الوحشية، فأعدمت الثوار دون محاكمة ونفت عددا كبيرا منهم خارج البلاد، في الوقت الذي تلقت فيه الوكالة الصهيونية في فلسطين دعما ماليا وعسكريا كبيرا من مختلف المؤسسات الأوروبية الرسمية وغير الرسمية. ومع اندلاع الحرب العالمية الثانية عام 1939 حاولت بريطانيا تهدئة الأوضاع في فلسطين، فأصدرت قرارا بفرض قيود على الهجرة اليهودية لفلسطين. ولكن قوة بريطانيا قد بدأت تضعف أثناء الحرب لصالح الولايات المتحدة التي تبنت الحركة الصهيونية ومهدت لإعلان الحرب على فلسطين. الفصل الثاني. يعد ضعف القيادة الفلسطينية وتعدد ولاءات زعماء العرب والدعم الدولي للصهيونية من أهم أسباب نكبة فلسطين. افتقرت القيادات الفلسطينية إلى الخبرة والدعم المالي والسياسي مقارنة بالعدو الصهيوني الذي كان يتلقى تبرعات تقدر بملايين الدولارات سنويا من اليهود حول العالم. أما على الصعيد الإقليمي فقد كانت مكاتب الزعماء العرب مليئة بالمستشارين الأجانب الذين يدينون بالولاء لبريطانيا، ويدل على ذلك رفض رئيس وزراء مصر مصطفى النحاس باشا تمثيل فلسطين في جامعة الدول العربية استجابة لمطالب بريطانيا التي كانت تحتل مصر آنذاك. بالإضافة إلى ذلك كان هناك خلافات بين الزعامات العربية، من أبرزها التنافس السعودي المصري على زعامة العالم العربي. من جهة أخرى تمتع الصهاينة بدعم دولي من الولايات الأمريكية ورئيسها هاري ترومان الذي سمح بهجرة 100,000 يهودي إلى فلسطين منتصف الأربعينيات. وشكل المهاجرون اليهود غذاء للقوة العسكرية الصهيونية،
المتمثلة بعصاباتهم المنتشرة على أرض فلسطين. ونتيجة لضعف بريطانيا وأزماتها الاقتصادية بعد الحرب العالمية الثانية، تركت أمر فلسطين للأمم المتحدة بقيادة أمريكا والاتحاد السوفيتي. فصدر قرار الجمعية العمومية للأمم المتحدة رقم 181 القاضي بتقسيم فلسطين في 29 من نوفمبر عام 1947. ومنذ تلك اللحظة سيطرت العصابات الصهيونية على يافا وحيفا وأجزاء من القدس الغربية، وطردت منها أهلها، كما وارتكبت مذبحة دير ياسين التي راح ضحيتها 100 شخص أغلبهم من النساء والأطفال. وفي 15 من مايو عام 1948 تم إعلان دولة إسرائيل، مما أدى إلى تجمع الجيوش العربية نتيجة الضغوط الشعبية والدخول في حرب مع إسرائيل. ولكن الجيوش انهزمت بسبب ضعف العتاد العسكري وتواطؤ بعضهم مع الصهاينة، ونتيجة لذلك تم طرد وتهجير عشرات الآلاف من الشعب الفلسطيني الذين نزحوا إلى الدول المجاورة في سوريا ولبنان والأردن، ولم يسمح لهم بالعودة. ونتيجة لتلك النكبة توحشت إسرائيل ووصلت اعتداءها على باقي الدول العربية بدعم تام من الولايات المتحدة. اقتباس: كان استعمار فلسطين مثل استعمار أمريكا الشمالية وجنوب أفريقيا وأستراليا والجزائر وأجزاء من شرق أفريقيا، وكان يهدف إلى خلق مستعمرات من المستوطنين الأوروبيين البيض. الفصل الثالث: تشكلت حركة المقاومة الفلسطينية كنتيجة مباشرة لهزيمة العرب في حرب الأيام الستة. العدوان الإسرائيلي لم يتوقف عند حدود فلسطين وحدها، فقد قامت إسرائيل بالاعتداء على مصر مع بريطانيا وفرنسا عام 1956 واحتلت سيناء، ولكنها تراجعت عنها بعد ضغط أمريكا والاتحاد السوفيتي. بعد ذلك استغلت الصراع بين مصر والسعودية والحرب الباردة الدائرة بينهما في اليمن عام 1962، فاتفقت مع الولايات المتحدة، ثم قامت بشن هجوم على عدد من الدول العربية في 5 من يونيو عام 1967، حيث قامت باحتلال سيناء وقطاع غزة والضفة الغربية ومرتفعات الجولان السورية. بعد ذلك تدخلت أمريكا ودعمت إسرائيل من خلال إصدار مجلس الأمن الدولي قراره رقم 242 الذي جعل انسحاب إسرائيل من أراضي العرب التي احتلتها بعد عام 1967 مشروطا باتفاقيات سلام مع العرب تضمن لإسرائيل حدودها ما قبل هذا العام. وهكذا تحول الصراع إلى عربي إسرائيلي، واختفت كلمة فلسطين وحقوقها من الأحاديث والمباحثات والمفاوضات. ونتيجة لذلك نمت روح الهوية الفلسطينية، وذلك من خلال عدد من المثقفين والأدباء الفلسطينيين أمثال محمود درويش وغسان كنفاني، اللذين صاغت أعمالهما الأدبية وكتابتهما معاناة الشعب الفلسطيني تحت وطأة المحتل. لم يهدأ الفلسطينيون بعد النكبة، وإنما حاولوا تنظيم أنفسهم في حركات وتيارات سياسية وعسكرية تسعى إلى إبراز صوتهم في الصراع مع المحتل. فظهرت خلال الستينيات الجبهة الشعبية لتحرير فلسطين كامتداد للوجود الفلسطيني في منظمة القوميين العرب. وقبل ذلك تأسست حركة فتح، وهي أكبر الفصائل الفلسطينية بقيادة ياسر عرفات. وانخرط هذان التياران وغيرهما في منظمة التحرير الفلسطينية بعد هزيمة يونيو عام 1967. وقد نالت تلك المنظمة اعترافا دبلوماسيا كبيرا في الأمم المتحدة وجامعة الدول العربية، مما زاد من حدة صراعها مع إسرائيل التي سعت إلى استهداف قادة المنظمة. الفصل الرابع: قامت إسرائيل باجتياح لبنان من أجل إخراج قادة منظمة التحرير الفلسطينية منه. روجت إسرائيل لدى الرأي العام الغربي أن المقاومة الفلسطينية عبارة عن مجموعة من الإرهابيين، ثم هاجمت مقرات منظمة التحرير في سوريا ولبنان خلال السبعينيات. من جهة أخرى عملت أمريكا على إخراج مصر من الصراع بأن أدخلتها في مفاوضات سلام منفردة مع إسرائيل، ولم تمنحها خيار التفاوض لمنظمة التحرير نتيجة لضغط اللوبي الصهيوني في أمريكا. وفي عام 1982 قامت إسرائيل بقصف العاصمة اللبنانية بيروت التي اجتاحتها القوات الإسرائيلية، وفرضت عليها حصارا امتد ل7 أسابيع بهدف محاصرة وطرد الفدائيين الفلسطينيين وقادة منظمة التحرير. نتج عن ذلك الاجتياح مقتل 19,000 فلسطيني ولبناني و30,000 جريح، وتدمير كامل لمخيم اللاجئين الفلسطينيين الاستراتيجي والأكبر في لبنان وهو مخيم عين الحلوة، فضلا عن دمار كبير لبيروت وعدد من مدن الجنوب اللبناني. هنا لم يجد قادة منظمة التحرير إلا الموافقة على الخروج من لبنان، خاصة بعد غياب الدعم العربي له.
وانحياز أمريكا الصريح لإسرائيل والسكوت عن المذابح التي ارتكبت بحق المدنيين التي نقلتها وسائل الإعلام العالمية. وقد نتج عن ذلك الاجتياح تعاطف قطاع كبير من الرأي العام الغربي مع الفلسطينيين بعد مشاهدة المذابح المروعة التي ارتكبتها القوات الإسرائيلية. كما زالت الصورة المغلوطة التي روجتها إسرائيل عن الشعب الفلسطيني والمقاومة باعتبارهم جماعات إرهابية. فهل استغلت منظمة التحرير ذلك لصالحها؟ اقتباس: كان غزو لبنان وحصار بيروت بالنسبة للرأي العام العربي مثيرا للصدمة والغضب بصوره المتلفزة المحزنة التي انتشرت في وسائل الإعلام بشكل واسع. الفصل الخامس: تحولت منظمة التحرير الفلسطينية من مقاوم للاحتلال إلى متعاون معه بعد اتفاقية أوسلو. في ديسمبر من عام 1987 اندلعت الانتفاضة الفلسطينية الأولى بشكل عفوي نتيجة صدم مركبة عسكرية إسرائيلية لشاحنة نقل في مخيم جباليا للاجئين في قطاع غزة، حيث قتلت منهم 4 أشخاص. وترتب على ذلك انتفاضة واسعة تحت القيادة الوطنية الموحدة لمنظمة التحرير، ولكن سلطات الاحتلال قابلتها بالقمع العنيف الذي تضمن تكسير أيدي وأرجل ورؤوس المنتفضين أمام أعين الرأي العام العالمي. لم يستغل قادة منظمة التحرير تلك الانتفاضة لصالح الشعب الفلسطيني، على العكس من ذلك وافقوا على التفاوض مع إسرائيل برعاية أمريكية، مما جعلهم يفقدون دعم الاتحاد السوفيتي، وأيضا فقدوا دعم دول الخليج بعد أن وقفوا على الحياد ولم يدينوا الغزو العراقي للكويت مطلع التسعينيات. وخلال المفاوضات أصرت إسرائيل على تجاهل القضايا الرئيسية كإنهاء الاحتلال وقضية اللاجئين وحق تقرير المصير وحق العودة، واكتفت بحكم ذاتي للفلسطينيين دون السيطرة على الماء أو الأرض أو الحدود. ونتج عن تلك المفاوضات اتفاقية أوسلو التي نصت بنودها أيضا على تعاون منظمة التحرير مع الجانب الإسرائيلي في إدارة الأمن في المناطق الفلسطينية المحتلة. بعد ذلك عاد الكثير من قيادات منظمة التحرير إلى فلسطين، وتحققت للفلسطينيين سيطرة محدودة على مناطق لا تمثل أهمية في القدس والضفة الغربية وغزة، في حين سيطرت إسرائيل على منافذ تلك المدن وأقامت العديد من المستوطنات، كما شددت وضيقت على إجراءات التنقل بين المدن الفلسطينية. بذلك تحولت منظمة التحرير من مقاوم للاحتلال إلى شريك في تأمين الاحتلال، وذلك بموجب الاتفاق الأمني بين الطرفين، الأمر الذي زاد من معاناة الفلسطينيين بشكل يفوق ما كان عليه الوضع قبل اتفاق أوسلو وعودة منظمة التحرير إلى فلسطين. الفصل السادس: أثبتت الانتفاضة الثانية أن عملية السلام لم تؤدي إلى حل الصراع، بل فاقمت منه. ترتب على اتفاقية أوسلو مزيد من المستوطنات والتضييق على الفلسطينيين وتردي الخدمات وانخفاض دخل الفرد وعزل المدن الفلسطينية عن بعضها وحصار مدينة غزة بريا وبحريا. كل هذا أدى إلى انتفاضة الشعب الفلسطيني مرة أخرى في سبتمبر من عام 2000، إذ لجأ الفلسطينيون إلى العنف والكفاح المسلح مرة أخرى. فقد لجأت حماس والجهاد الإسلامي وفتح إلى تنفيذ عمليات انتحارية استهدفت الإسرائيليين. وجاءت هذه الانتفاضة للفت نظر الرأي العام العالمي الذي أعمى عينيه بريق أوسلو، فلم يعد يرى حجم الإرهاب الإسرائيلي بحق الفلسطينيين. وفي عام 2004 توفي ياسر عرفات رئيس منظمة التحرير الفلسطينية، وخلفه محمود عباس أبو مازن من حركة فتح. من ناحية أخرى حصلت حركة حماس على الأغلبية في الانتخابات التشريعية لعام 2006، إلا أن فتح لم تعترف بهذه النتائج. هكذا أصبح هناك حركتان كل منهما تتحدث باسم الشعب الفلسطيني، والاثنتان على خلاف حول آلية التصدي للعدو، وهذا أدى إلى نشوب قتال بينهما انتهى بسيطرة حماس على قطاع غزة. في ذلك الوقت كانت إسرائيل تبث العمليات الانتحارية التي نفذها الفلسطينيون ضد مدنيين إسرائيليين على نطاق واسع في الإعلام الغربي، الأمر الذي أفقد الفلسطينيين تعاطف الرأي العام العالمي. فعاد قطاع كبير من المراقبين والمحللين السياسيين ليصف تلك العمليات بالإرهابية، مما أضر بالقضية الفلسطينية. ومن جهة أخرى راحت الماكينة العسكرية الإسرائيلية مدعومة بحجج وذرائع مكافحة الإرهاب تشن غارات جوية على قطاع غزة نتج عنها عشرات الآلاف من القتلى، وكان ذلك بين عام 2008 وعام 2012. فقرة بارزة من الكتاب. مع حلول عام 1976 ازدادت شدة الاغتراب وقمع بشدة أي تعبير وطني كرفع العلم الفلسطيني أو عرض الألوان الفلسطينية
أو تنظيم اتحادات مهنية أو التعبير عن دعم منظمة التحرير الفلسطينية أو أي منظمة مقاومة غيرها، وعوقب ذلك بغرامات مالية أو بالضرب أو بالحبس. ترافق الاعتقال والسجن عادة بتعذيب المحبوسين، وربما أدى الاعتراض على الاحتلال علنا أو كتابة إلى عقوبات مماثلة، بل ربما أدى إلى الترحيل. أما المقاومة الأقوى، خاصة إذا ترافقت بالعنف، فقد كانت تؤدي إلى عقوبات جماعية وهدم البيوت والسجن دون محاكمة، تحت عنوان الاعتقال الإداري الذي قد يمتد لسنوات، وربما الإعدام دون محاكمة. الخاتمة. بمجرد أن انتهت الحرب العالمية الأولى، فرضت بريطانيا الانتداب على فلسطين، كما وعدت بتأسيس وطن قومي لليهود في فلسطين، وفي سبيل ذلك سهلت هجرة عشرات الآلاف من اليهود حول العالم نحو فلسطين من أجل تغيير التركيبة السكانية للبلاد، ووفرت لهم دعما ماليا وعسكريا وسياسيا حتى يتمكنوا من احتلال جزء كبير من أرض فلسطين ويعلنوا قيام دولة إسرائيل. بعد ذلك راحت إسرائيل تحتل أراضي الدول العربية الأخرى برعاية أمريكية، كما وطاردت قادة المقاومة الفلسطينية وقمعت انتفاضة الشعب الفلسطيني أكثر من مرة. مع هذا لم يكن قادة حركات المقاومة الفلسطينية على قدر المسؤولية، فدخلوا في مفاوضات مع إسرائيل نتج عنها اتفاقية أوسلو التي فرضت المزيد من القيود على الشعب الفلسطيني، كما اختلفوا فيما بينهم، مما جعلهم ضعفاء في مواجهة عدوهم المدعوم من القوى العظمى الأولى في العالم. في عام 2017 اعترف الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بالقدس كعاصمة أبدية لإسرائيل، وتزامن ذلك مع مرور 100 عام على وعد بلفور الذي يعتبر الإعلان الأول لحرب 100 عام على فلسطين وشعبها من قبل الصهاينة والقوى العظمى.